أو فريد. ماذا فريد؟ كل لاعب من المنتخب الوطني يستحق كرة ذهبية، ولأن قواعد التصويت تفرض اختيار لاعب واحد، فإن الطبعة التاسعة من الكرة الذهبية كانت من نصيب صخرة دفاع الخضر الماجيك ماجد بوغرا الذي سحر قلوب الجزائريين. في سهرة خصصت لتكريم أبطال الجزائر الذين صنعوا مجد الكرة الجزائرية بمختلف أجيالها، تسلم ماجد بوغرا الكرة الذهبية التي تمنحها جريدة الهداف ولوبيتور كل عام، حيث سلم عبد العزيز بالخادم وزير الدولة الممثل الشخصي لرئيس الجمهورية الكرة الذهبية لبوغرا وسط حضور وجوه كروية بارزة وشخصيات سياسية. C'est vrai que toute l'équipe le mérite, toute l'équipe nationale. On a fait un beau parcours. On a eu des moments difficiles, mais voilà, je le dédie à toute mon équipe, au coach Saaden, au staff, au président de la fédération, au président Abdelaziz Bouteflika, ainsi qu'à ses représentants qui sont ici aujourd'hui. Vive l'Algérie, Tahiyat Zazaïr et merci beaucoup pour ce trophée. باسم رئيس الجمهورية نشكر كل الإخوان والأخوات اللي ساهموا في هذا المجد من أمجاد الجزائر، وإذا الرقم تغير من 3 ل 10، 3 كدفاع عن الجزائر، 10 هو لمواصلة انتصارات الجزائر في تحقيق مزيد من الانتصارات لفريقنا الوطني في كأس إفريقيا بإذن الله، وكذلك في كأس العالم. السهرة عرفت أيضا تتويج الدوليين السابقين الأخضر بلومي ورابح ماجر كأحسن لاعبين جزائريين في القرن العشرين. لقب أحسن حارس جزائري عاد لحامي عرين وفاق سطيف فوزي شوشي، فيما كرم كل من عبد المالك زيايا ومحمد مسعود كأحسن هدافين للجزائر. لتتواصل التكريمات بمنح جائزة أحسن لاعبين مكتشفين هذا الموسم لكريم مطمور ورفيق حليش لتألقهما في المنتخب الوطني وفي فريقيهما. جائزة خاصة منحت للرئيس السوداني عمر البشير تسلمها سفير السودان بالجزائر أحمد حامد الفقي، الذي عبر عن شكره ومساندته للجزائر والمنتخب الوطني. واختتمت السهرة بالكشف ولأول مرة عن القميص الجديد للمنتخب الوطني الذي سيلعب به في المواعيد الكروية القادمة، والذي أهداه الخضر لفخامة رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة، عرفانا له بوقوفه المطلق ومرافقته الدائمة للمنتخب الوطني في رحلته نحو مونديال جنوب إفريقيا.